الحمد لله رب العالمين الذي جعل القدس أرض المرسلين المتقين وشرفهم فيها بإمامة نبينا الأمين عليه الصلاة والسلام كل حين، وعلى آله وصحبه وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى كل من جاهد وحافظ عن المسجد الأقصى قبلة المسلمين. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، صدق الله العظيم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله وهم كذلك. إخواني الطلبة وأساتذة الأجلة ورئيس الحفلة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علما بأن القدس ثالث أقدس الأماكن عند المسلمين بعد مكة والمدينة المنورة، وكان يمثل القبلة الأولى لمدة تقرب من سنة، وهو مصر الرسول صلى الله عليه وسلم ومعراجه، وهو في مدينة سالت حولها دم الشهداء الأبطال، وهي كما نرى اليوم صارت عرزة ومركزا مثل السابق لخبرات قوات اليهود ومسقطا لقنابلهم. ونرى النساء قد رملت، والأطفال قد جتمت، والأمهات قد ثكلت، والشيوخ قد فقدوا أبناءهم، والبيوت والمستشفيات قد هدمت، حتى وصل الظلم منتهاه وافتراس اليهود أعلاه. جمهور الكرام، نظرا إلى حديث النبي صلى الله عليه وسلم، وهو كما قال: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. فيجب على كل مسلم أن يحاول في تخفيف ما حل بأهل القدس حسب وسعه، ويحسب الظلم عليهم ظلما على نفسه، لأننا بعدما انخرطنا في سلك الإسلام صرنا جسدا واحدا. فيجب على كل من أمراء الأمة الإسلامية وعلمائها وعامتها أن يسعى في تفريج إخوتنا بالقدس وكشف قربتهم، وألا يألوا جهدا في ذلك. وعلى الأمراء أن يساعدوهم عسكريا ماليا وأفرادا، مثلما قامت الدول الغربية بمساعدة إسرائيل في سفك الدماء، لأن الحرب لسفك الدماء أولى منها لحفظه. وعلى العلماء أن يقوموا بهذا الواجب بكل اهتمام، فليخبروا الأمة الإسلامية عن أهمية القدس ومكانتها، وليشجعوها على عونها من كل ناحية، وأن يؤسسوا الخيريات لجمع الدعم المالي لإخوان المكروبين، وأن يبذلوا في سبيل ذلك كل رخيص ونفيس. ويجدر بالذكر أن دور الإعلام مهم إلى الغاية في كشف جرائم الاحتلال للعالم الخارجي، وعلى جميع القنوات أن تقوم بأداء واجبها، مثلما قامت به قناة الجزيرة القطرية بشكل ممتاز بكل المقاييس. وأخيرا، ويجب أن لا نكتفي ببيانات التنذير التي يصدرها أمراء المسلمين، فهم عادة يجتمعون في كل مجزرة ويتكرر على مسامعنا كلمات الشجب التي لا قيمة لها ولا تساوي حتى قيمة الورق والحبر المدون فيها. وأخيرا، أختم خطبتي بأبيات الشاعر التميم البرغوثي: مررنا على دار الحبيب فردنا عن الدار قانون الأعادي مصورها، فقلت لنفسي ربما هي نعمة، فماذا ترى في القدس حين تزورها؟ وما علينا إلا البلاغ. ما شاء الله، حياك.